لعبتيها وانت راك واعر ولعبتيها واو، عرفتي غتجي حتى لتحت وتقسمك على تخليك على الدص، تقول لك ها كيفاش كنت كنوريك وشوف انت المبادئ ديالك كيفاش كنتي غادي بيهم. تولي تراجع في نفسك. راجعوا نفسكم شوية وجلسوا مع راسكم، تصالحوا مع راسكم، شوفوا اش كنديروا، كيفاش كنهضروا، كيفاش هادي حيت بنادم ديال مو غادي في الهوا سوا. اللي قالت لكم، اللي قال لكم فمكم كتقولوه. بحال دابا شي واحد جا عاود ليكم كتجيو كتعاودوه، ما كتشوفوش الواقع. نتوما ماشي من اللي كتتقربوا من الواقع وتمشيو تعيشوا الواقع، لا كتعيشوا السيناريوهات ديال الافلام. لاميس والله نتوما كتفرجوا في الافلام الاكشن كتجيو تطبقوه عليا انا هنايا في ال live. والله تنعطيكم ونشاطيكم هنايا، انا ما عندكم ما تستافدوا مني، تستافدوا مني غير الخلاطه جد بوكم الكلب والله. كونوا واقعيين في حياتكم. نهار اللي تبغيو تدخلوا عندي ال live، نهار اللي نبدا انا نطلع في les guests نسمع ما نستفد من عندكم، نقول لا وراه بصح راه قالها كاين، برافو عليك. مادامكم نتوما بحال هكا ما غنستافدش منكم، مادامكم بحال هكا والله ما نستافد منكم. عادي نستافد، شنو نستافد؟ نستافد غير الهضرة الخاويه، نستافد منكم المعيار، تعلموني، حيت راه الالفات ديالي ما كانوش بحال هكايا، فهمتوا؟ الالفات ديالي ما عمرهم كانوا بحال هكايا، ما عمرني قلت على شي واحد بهضره خايبة ولا كي كنقول الصراحة. الواحد هو يكون صريح مع نفسه، والله كون صريح مع نفسك والله تتربح، والله فوض امرك الله، والله تربي والله ربي ما يخليك قسما بالله. مادام كنت كتعاطى وتشاطى بحال العزبة غير معترفة بكم، غير معترفة بكم الصراحة. sorry شي واحد يجي عندي يقول لي انا راجل باش يلا كبس شي شحال دويت كتبقاو تتعايروا. يلا عاير عاير. خمسة تسالي واش مكتقاداوش أنا في الخلال. ايوا خليناكم على خير وبخير. من هنا للعشيه عندنا واحد الجولة، يلا.